أهلا بكم. تخيل نفسك واقف على حافة جسر عالي جدا. الرياح بتخبط في وشك وقلبك بيدق بسرعة. أصحابك واقفين تحت بيتفرجوا ومستنين اللحظة اللي هتنط فيها. لحظة واحدة ممكن تغير حياتك أو تنهيها للأبد. الفتاة الهولندية فيرا مول كانت واقفة في نفس الموقف، عايشة قمة الحماس ومستعدة إنها تخوض مغامرة القفز بالحبل المطاطي لأول مرة في حياتها. لكن في ثواني معدودة الحلم ده اتحول لكابوس، وصرخة المدرب تحولت لجملة غامضة كانت السبب في المأساة قدام عين الجميع. ازاي كلمة واحدة غلط كانت كفيلة انها تكتب النهاية؟ وايه اللي حصل بالظبط في اخر لحظات حياتها؟ القصة اللي هقولها لك النهاردة هتخليك تعيد التفكير 1000 مرة قبل ما تدخل أي مغامرة. فيرا مول هي بنت هولندية في العشرينات من عمرها، كانت بتحب المغامرة والتجارب الجديدة. شخصيتها مرحة وبتحب السفر، وكانت بتعيش حياتها على مبدأ إن هي تجرب كل حاجة. وفي رحلة ليها لماليزيا انضمت لجروب شباب بيعملوا أنشطة مغامرات زي تسلق الجبال والتجديف وقفز الحبال المطاطية من المرتفعات. طبعا كانت متحمسة جدا إن هي تجرب، بالرغم إن دي كانت أول مرة في حياتها تقف على ارتفاع بالشكل ده. أصحابها قالوا إن هي من النوع اللي بيضحك حتى ولو هي خايفة، وده اللي كان ظاهر عليها طول اليوم. الجو كان مشمس والسما صافية، الجسر ممتد فوق نهر واسع، وصوت المية بتخبط في صوت الرياح اللي كان بيمر ما بين أعمدة الجسر. الجروب ده كله كان واقف واحد واحد، كل واحد ليه دور بيتربط بيه الحبل في جسمه وياخد تعليمات المدرب وبعدها بينط. اللي حصل ان لما جه دور فيرا وقفت على الحافة، رجليها كانت بتتهز من الخوف والحماس مع بعض. المدرب كان بيجهز الحبل المطاطي بس كان لسه ما ربطوش في جسمها. في اللحظة دي حصلت الغلطة اللي كانت سبب في موتها. المدرب صرخ بصوت عالي نو جامب. طبعا كان يقصد ان هي ما تنطش، لكن لهجته كانت تقيلة، وفيرا اللي كانت متوترة ومركزة على لحظة القفز سمعتها كأنها ناو جامب، يعني تقفز دلوقتي. بابتسامة واسعة ليها اندفعت لقدام ونطت في الهواء من غير حبل. سقوط حر من عشرات الأمتار قدام عين أصدقائها. صرخ المدرب على طول، وحالة من الصدمة سيطرت على كل الموجودين، لكن كان فات الأوان. سقوط فيرا كان صادم لدرجة إن الناس اللي تحت الجسر ما صدقوش اللي حصل في البداية. الصوت كان مكتوم، وبعدين حصل لحظة من الصمت التام قبل ما يبتدي الصراخ والعياط من أصحابها. المدرب والجروب جريوا بسرعة ناحية النهر، بس الأمل كان معدوم. الإسعاف وصل وأكد الحقيقة الموجعة إن فيرا ماتت على طول بسبب قوة الارتطام. طبعا الشرطة الماليزية فتحت تحقيق على طول. المدرب قال إن الحبل ما كانش مربوط، وإنه كان لسه في مرحلة التجهيز، وصرح إنه قال بوضوح نو جامب، بس فيرا ما فهمتش الكلمة. أصدقائها أكدوا إن هي كانت متوترة جدا، وإن هي ما كانتش بتفهم الإنجليزي كويس بلهجة المدرب. التقرير الرسمي قال إن اللي حصل حادث مؤسف ومفيش فيه أي شبهة جنائية، بس القصة انتشرت بسرعة على مواقع الأخبار ومواقع التواصل الاجتماعي، وبدأت الأسئلة: إزاي مفيش نظام أمان يمنع حد إنه يقفز قبل ربط الحبل؟ وليه ما كانش فيه مشرف تاني يتأكد من كل خطوة؟ طبعا بعد الحادثة اتفتح تحقيق شامل، ووصلت القضية للمحكمة الأسبانية. استعرض القاضي التسجيلات الصوتية وشهادات الشهود وتقارير الترجمة، وأكد الخبراء إن الخلل اللغوي وسوء التواصل اللي كان ما بين المدرب وما بين فيرا
كان السبب الأساسي للمأساة، وكان ممكن إن هو يتفادى الكارثة دي بكلمة أوضح زي don't jump بدل من no jump، وخاصة إن المدرب ما كانش بيتكلم الإنجليزي بطلاقة. طبعا أدان القاضي الشركة المشرفة على النشاط بالإهمال، وأكد إن الاعتماد على مدرب غير متمكن من اللغة المطلوبة بدون توفير وسائل تواصل آمنة وواضحة ده شكل تهديد مباشر على سلامة المشاركين. وأضاف في الحكم بتاعه إن المغامرات ما بتقتلش، وإن اللي بيقتل هو الإهمال وضعف التدريب وسوء التواصل في اللحظة الحاسمة. طبعا غادرت فيرا الحياة في لحظة كانت بتأمل فيها إن هي توثقها بصورة للذكرى علشان تصبح رمز لمأساة سببها غموض كلمة. ما كانتش طبعا بتدور على الموت، بس كانت بتدور على لحظة من المتعة، بس القدر شاء إن هي تكون اللحظة الأخيرة ليها. طبعا قصة فيرا مول مش مجرد حادثة مؤلمة، بس هو عبارة عن جرس إنذار عالمي حوالين خطورة التهاون في التفاصيل الصغيرة، وخاصة في أنشطة المغامرة. طبعا القضية أثارت جدل عالمي، وفي هولندا تحديدا كان فيه غضب كبير. ناس شافت إن ده إهمال من الشركة المنظمة وإن هما لازم يتحاسبوا، وغيرهم قالوا إن دي مأساة سببها سوء تفاهم وحظ سيء. فيرا مول كانت رايحة تعيش لحظة حماس، أو نقدر نقول لحظة مغامرة، لكن كلمة واحدة غلط كانت كفيلة إن هي تقفل كتاب حياتها. القصة دي بتفكرنا إن المغامرات محتاجة شجاعة، لكن كمان محتاجة لحرص، لأن الحياة مش لعبة نقدر نعيدها من الأول. ولهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. أتمنى إن هو يكون عجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا لايك، وشكرا لكم لمتابعتكم جدا جدا. مع السلامة.